اذا انه مرحبا بكم شباب في فيديو، فهمتني، باش يكون فيديو كيك bref قصير، فهمتني، juste باش نعلن فيه عن قدومي انا ان شاء الله الى معرض السيب اللي باش يكون في الشرقيه، فهمتني، من يوم 29 نوفمبر الموافق نهار الاربعاء ذا حتى كش يوم 3 ديسمبر، من ال 12 حتى كش ال5 تلقاوني انا شخصيا موجود في stand غاديك نتاع سكوب، فهمت لا؟ هذاك علاش نحثكم انا باش تجيو الاولاد، على خاطر لاول مرة في التاريخ سي فؤاد الباجي باش يكون موجود في السيب، فهمتني، اضافه الى شوية حاجات ما تزيدش اهمية علي انا، ولكن quand même يقعدوا مهمين، فهمتني. donc هذاك علاش فيسع فيسع نحوصلوا 29 نوفمبر حتى كشي 3 ديسمبر، فهمتني، من 12 لل 5 تلقاوني متوفر غاديك في stand. Voilà، donc في الختام معناها نحب نشكر سكوب ونحب نشكر العباد اللي باش يجيو، العباد اللي قاعدين يتفرجوا تو. يمكن فما البعض فيكم انتوما عنده شوية قرايه هكا وكذا، يمكن ما ينجمش يجي، فهمني. اما قبل ما نختم فيديو نحب نختموا بحكمه: اللي قراو ماتوا.